اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نتكلموا على هذه النبته اللي مذكوره كذلك حتى في القران وفي الاحاديث نعم. ديال الرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام. وكان لابد اننا نوقفوا عندها ونديروا لها واحد المحطه خاصه بها. وغير يسمع الانسان بعد اولا بسكينجبير كما قلنا الى عقلتي في الخرقوم، وكما قلنا كذلك في البسباس. اليوم عاوتاني في سكينجبير غنقولوا واحد الفائده كبيره. نعم. اللي غيبقى يعقل عليها الانسان بالنسبه لكل ماده تكلمنا عليها. فاليوم غادي نتكلموا على سكينجبير. وسكينجبير اول حاجه يفكروا فيها المغاربه وهي انها مضاده للالتهابات، اونتي انفلاماتوار، مضاده للالتهابات. بحال قلتي هذا هو لو سلوغان ديال سميتو ديال سكينجبير، مضاد للالتهابات. فهو بعد ما نمشي نخرجوا عند الخضاره ولا تخرج عند دوك الناس اللي ولاو كيبيعوا العطريه ولا تخرج مثلا لي سوبر مارشي، غالبا ما كتلقى بلاصه سكينجبير. داك الخضر دابا ولا كيلقى بلاصتو. شحال هذه ما كناش كنعرفوه، دابا ولا كلشي كيعرف بان سكينجبير كاين وشاد بلاصتو في سميتو. رغم ان كانت واحد المجموعه ديال الناس كيحذروا من سميتو من لي بلونت ميديسينال، الا انه هذا سميتو سكينجبير ديالنا طاح من الغربال ولا كلشي كيامن بان الفوائد ديالو عجيبه وعجيبه جدا. ربما كيكون تحذير من النباتات الطبيه او النباتات التجميعيه، يعني اللي ما معروفش ربما لا دوز او الطريقه والكميه اللي كياخذ الانسان. وانا متفق، لان الحاجه اللي ما كتكونش مدروسه وتجي تقول لي هكا. نعم. انا كنقول كنعرف ان كاين بزاف النباتات سامه يعني او النباتات اللي كتحول لسم الى تزاد يعني في النسبه او الطريقه كيفاش تخادت. وهذا هو علاش خدينا هذا التحدي كبرنامج في الحلقه ديال شدا اف ام، وخاصه مع في الفقره ديال شدا الاسره. غناخذوا هذه القاعده هذه باش نوريو للناس جميع المواد اللي دارت عليها ابحاث، والان ممكن انها ولا حتى في سميتو غير اليوم والله العظيم جا اليوم قدم لي واحد السيد عطى كيتعطاو في لي سيغو سميتو البسباس مصور مقاد مصايب. قلت له حنا يلاه دوزنا عليه 4 ديال الحلقات بمعنى انه دابا ولاو كاين هاد لي برودوي اللي كنتكلموا الخرقوم دابا كيتباع في لي فارماسي بواحد الشكل عجيب وعجيب جدا، بمعنى ان حتى سميتو حتى الا خرج غيلقاه في المارشي على اساس انه ماده غذائيه وكذلك ماده ممكن انها تكون علاجيه. سكينجبير لا الاسم ديالو باللغه الفرنسيه جانجومبر، وكما قلتي سميتو كذلك الزنجبيل، وسميتو بالسميه ديالنا الدارجه سكينجبير. هو كي السميه العلميه ديالو زنجبير اوفيسينال، ومن العائله ديال لي زانجيبيراسي. هادو باش كتعرف بانه راحنا غاديين بالمعلومه العلميه من بدايتها الى ان نوصلوا الى الاشياء اللي غتبين بانها عندها فوائد لا تعد ولا تحصى. كما قلت لاله جميله، الاصل ديالها هو الهند، هو المنتج رقم 1 في العالم ب 27%. كتجي من بعدها الصين، وكتجي من بعدها اندونيسيا ونيجيريا واحد المجموعه ديال الدول اللي كتنتج السكينجبير هذا، كتنتج بواحد الشكل لا يتصور باش نوصلوا المكونات ديال السكينجبير. فلما كتقول المكونات ديال السكينجبير كتلقى فيها الزيوت الاساسيه، وما بين الاشياء اللي كتعطي واحد نكهه طبيه للمواد الغذائيه وهو التواجد ديال هاد لي زويل اسونسيال فيها. فلي زويل اسونسيال اللي كاينه فيها كتكون توصل حتى ل 3%. عرفتي شنو المعنى ديالها 3%؟ بمعنى ان هذاك المنتج ذاك الاندستريال الناس ديال الصناعه والناس ديال التجاره لما كيسمعوا بان اون بلونت ميديسينال عندها 3% ديال سميتو، بمعنى ان كل 100 كيلو عندها 3 كيلو ديال لي زويل اسونسيال. نعم. وهذيك راه كتكون مدره للارباح بواحد الشكل كبير وكبير جدا. فيها كذلك لي بوليفينول، وحنا كنعرفوا بان البوليفينول مواد مضاده للاكسده بواحد الشكل لا يتصور. فيها كذلك البروتينات، وفيها لي جلوسيد، وفيها كذلك لي ليبيد يعني الدهون. رغم ما كتبان لك بحال الخضره، ولكن هذه المكونات كاينه فيها. لكن العجيب الفيتامينات. ممتاز. الانواع اللي بغيتي تسمعي ديال الفيتامينات كلهم فيها. مثلا لي بيتا كاروتين بحال اللي كاينين في الخيزو كاين كذلك في سكينجبير. لا فيتامين ا كاين فيها، لا فيتامين بي 1 و بي 2 و بي 3 و بي 5 و بي 9 كلهم فيها. لا فيتامين سي كاينه فيها، ولا فيتامين او كاينه فيها.
بمعنى ان الفيتامينات المهمه والعجيبه كلها، ولكن كاينه كما كيقولوا في لا فورم فري، يعني في ذاك الخضره الطريه. ثم ما بين الاملاح المعدنيه وداك الشيء اللي كاينه فيها كاين الكالسيوم، وما ادراك ما الكالسيوم. فيها كذلك الحديد، الفوسفور، وفيها لما كنقولوا المواد الاخرى اللي مهم وتنفع الجسم ديال الانسان، فيها السيلينيوم. وحنا كنعرفوا السيلينيوم له ما له من الفوائد على انه كيطرد هذوك الجذعات الحره ممكن تكون مسببه للسرطان. ممتاز. كاين كذلك اليود، فيه بواحد الشكل الناس اللي عندهم مثلا تيغود ولاد وخاصهم شويه اليود موجود في سميتو في الزنجبيل. كاين فيه المغنيسيوم، وكتعرف غير المراه في الايام ديال الحمل ديالها ما كاينش شي طبيب اللي ما كيريكومونديش للمراه سميتو المغنيسيوم. كاين كذلك يعني تيقولوا السكنجبير مفيد حتى للمراه الحامل، يعني على غير النباتات الاخرى اللي ربما كيستثنيو منها الحامل او المرضع، هذا لا. اكزاكتومون. كاين فيها المغنيسيوم، وقلنا كاين فيها المونغانيز. المونغانيز حتى هو من المواد العجيبه جدا. لا، وكاين الفوسفور. الفوسفور حنا كنعرفوا الا بغيتي الخلايا تجدد لك خص بدا من الفوسفور يكون عندنا في الذات ديالنا. كاين فيه البوتاسيوم. الناس اللي عندهم مثلا ليبرتونسيون ولا هذا، ما بين الحوايج اللي كتكون كتريكوموند هو يعطيو لهم هذا الشيء ديال سميتو ديال السكنجبير. دونك غير هاد المكونات هذو. الزنك موجود واحد عرفتي بنسبه ديال 0.24 ملغ، قليل فين كتلقاه في المواد الاخرى. ربما الفيتامينات او المعادن اللي كاينه كثيره في السكنجبير هي الفوسفور والزنك، ولا شكون اللي كثيره فيهم؟ الفوسفور فيه 26 ملغ. كثير واحد الشكل. البوتاسيوم فيه 320 ملغ. حتى الفوسفور او الزنك هما اللي كيأثروا على اللون ديال الماده، لان حنا السكنجبير شتي اللون ديالو كي داير. ما غاديش باللون البرتقالي بحال كيف هضرنا على الخرقوم وغيره، باش انه نقولوا المواد الاخرى اللي كثيره بحال فيتامين اي او البي او الفاميلا ديال الفيتامين بي. هادو كلهم كيعطيو سميتو ديك الخاصيه الغذائيه والخاصيه الطبيه للسكنجبير ديالنا. وانا خاصك تعطيني علاج فيه سكنجبير. احنا جايين لا خلي غنديروا الحلقات الاخرى اشياء اخرى، ولكن اليوم غناخذوا علاج. واخا لا نبداو بها هي الاولى قبل ما نبداو. وقايه بالنسبه للبرد، نزلت البرد. هو هاد الايام كما قلت مره كنبغي نجرب راسي واش المناعه مازال عندي شويه. خرجت هاد الايام بالبروده، ولكن واخا حسيت بان البرد ضربني الحمد لله. صدقك ما خديتيش الوقايه قبل، دونك خاصك علاج طبي دابا. الان شنو كناخذ؟ جوج معالق كبار ديال زيت البليه، مع معلقه كبيره ديال العسل، مع نص بصله، مع نص حامضه، مع سنينه ديال الثوم، مع نص معلقه صغيره ديال السكنجبير، حتى المعلقه صغيره ديال السكنجبير. هادو كنخلطهم. سكنجبير بودر ولا طري؟ لا بودر. هادو كندوزهم في ذاك الخلاط الكهربائي، وكنخلطهم مزيان. ثم كنورك على داك باش يخرج ليا فاش كتورك عليها كيطلع غير داك لو جو. هذاك لو جو كناخذ منه الا كانوا معلقات صغار كناخذ 5، والا كانوا معالق كبار كناخذ منه 3 في الليل و3 في الصباح. والحمد لله انا اليوم جاي عندك شويه الصوت ديالي مقادد. هذا العطيس ناقص شويه، الكحبه ناقصه شويه. هذا فقط كان يعني اشهد الله سبحانه وتعالى ان هذا الشيء اللي خديت هذه الايام، والحمد لله انا كنتمتع بالصحه ديالي. لا الجميل ان الانسان ياخذ بحال هذه العلاجات او بحال هذه الطرق هذه كوقايه في البدايه. صح. لان الانسان ملي كيمشي صافي وي من الانسان كيمشي حتى فريمون كتجي ديك نزله ديال البرد وديك التبوريشه وما الى ذلك. حنا كاين اللي كيجي الحلاقم تما كيدخلوا العلاجات الطبيه وما الى ذلك. صح. ولكن هاد الطرق هذه ربما كوقائيات، كيف بزاف ديال السيدات اللي خداو واحد العلاج بحال ديال الثومه وزيت الزيتون، خداو كوقايه في البدايه ان كترقد الثومه في زيت الزيتون كتخليها واحد تقريبا مده ديال 15 يوم وكتخليها كتاخذ غير داك الزيت ديالها. وكنت ديجا سولتك انا كياخذوها كوقايه باش الوليدات يديروا على نزلات البرد وغيره. ولكن ملي كنصابوا فعلا بالبرد اولا بالحلاقم اولا شي حاجه ما كاينش ديك الساعات، خاصك فريمون تمشي تشوف الطبيب باش تاخذ العلاجات ديالك. ولكن كوقايه ممتاز. نعاود معك دونك مع 2 معالق صغار ديال زيت البلديه، معلقه كبار وي كتبت لك، معلقه صغيره ديال العسل ولا معلقه كبيره، نص معلقه صغيره ديال الحامض، عصير الحامض.
اشنو نص بصله ونص حامضه وسنينه ديال الثوم ونص معلقه صغيره ديال السكرنجبير حتى المعلقه صغيره وكنخلطهم في الخلاط. الا خدينا المعلقات الصغار كناخذوا 5 ديال المعالق صغار، خدينا المعالق كبار كناخذوا 3 ديال المعالق كبار. صح انا غنشوف. مرحبا اهلا وسهلا.